السلام عليكم، انا بنت تيسير عراقية. انت كرار من طالع تحكي على امي وتغلط عليها وتسب وتقول لي هي ما ادري شلون وما شرف بيها امي. شلون تحكي هيك على امك؟ انت عود رجال وزلمه، والله ما اعتبرك اخوي. ولك ذيك المرة من طلعت بلقاء انا ابوي كان ماخذني وما ادري لو انا يمها كان عرفت اتصرف، بس هذا الحكي صار قدامي وانا شاهده. ولك كرار، تتذكر من كانت تعطيك فلوس وتقولها انا مريض وما عندي فلوس؟ تتذكر لو لا؟ ترى انا يمها كنت والحكي صار قدامي. هسه طالع علي او تحكي وتقول امي مو خوش بنيه، مو خوش مرة، ما شرف بيها امي، هاي انجازات هي؟ ولك والله عيب عليك، انت همين انت تعتبر نفسك او زلمة؟ زلمة انت؟ تفسيز والله خايس وما تستحي عن نفسك، افتهمت لو لا؟ وهذا انا راح اشتكي عليك، انا اشتكي رئيس الوزراء والامن. وكل بيت نزوره، الفرس نزوره، يا شمسنا اليوم غيبي وحرز من عباس جيبي، نوار الدنيا حبيبي هو صار مراده، هو صار مراده. كل بيت نزوره، كون مو بالصورة وكون بيت نزوره، إلا ترسى نذوره، ويا شمسنا اليوم غيبي وحرز بن عباس جيبي، نوار الدنيا حبيبي الضوى صار مراده. اليوم ميلاد الشهامة حولوا كلهم عمامة، لبسوا تاج الإمامة وصار شيخ السادة. يلا شكرا جزيلا، شكرا. نخابرك فيما بعد، فيما بعد راح نخابرك. نعم. ولك الو. يلا لعيون الطيب بس من عقبه، لعيون جمهوري جاسم الدراجي، حيدر الشعباوي، دكتور علي غالي. شنو تحب احلى شي بيه؟ احلى شي بيك اي هاي العيون اللي ما راح تشوف غيري دوم، هاي العيون ما تشوف غيري ابد. مو صحيح؟ شلون؟ مو صحيح؟ مش معقول، يعني معقول اشوف غيري؟ هواي يصعدون وياي بالبث اشوف حيدر. يعني هاي العيون معقولة راح اشوف غيري؟ حيدر يعني انا النهار كله بالتواصل الاجتماعي شلون ما اشوف؟ هواي اشوف. ادري بيك تشوفين، بس يعني ما تشوف غيره ويزرزر عينه من عينه منا منا. مو حيدر واحد ما يقدر يقاوم الشباب، واحد احلى من واحد. ها يعني الزرزور؟